السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي لتريدرز، عند طلب مجموعة من الأشخاص أنني نحط فيديوهات تعليمية في التداول العملات الأجنبية والأسهم. إن شاء الله هذا غادي يكون أول فيديو غادي نحطو على لاشين، واللي غادي نوريكم فيه الطريقة الصحيحة كيفاش كنتراسيو لي سيبور لي ريزيستونس اللي كتعتبر من الأساسيات ديال التحليل الفني. بالنسبة لهذا الفيديو هذا كيهم بدرجة الناس اللي كيخدموا السكالبين، حيتاش حنا غادي نبداو نتراسيو لي سيبور لي ريزيستونس ديالنا من الديلي اللي هو الجورنالي لاش 4 15 مينوت 5 مينوت و سيتو. بالنسبة للناس اللي غادي يخدموا السوينغ تريدين ولا الانتراداي راه خاصهم يتراسيو لي سيبور لي ريزيستونس ديالهم انطلاقا من الانويي المونزويي الجورنالي حتى ل 15 مينوت. بالنسبة للناس اللي كيخدموا سكالبين وخاصة في الفترة الصباحية، بالنسبة للداكس راه مزيان في الفترة الصباحية حيتاش لو سبريد كيكون فيبل وكتكون واحد لا فولاتيليتي، دونك لو دو غادي يكون مزيان في الفترة المسائية. أنا في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غادي نخدم على لوداكس، نوريكم الطريقة كيفاش نتراسيو لي سيبور ريزيستونس ديالنا، وهذا هو المهم. بالنسبة لأول إنيتي غادي نخدم عليها هي لو ديلي. باش نذكركم أنا راه خدام هنايا على واحد البلاتفورم ديال البروكر اف اكس ام، يعني خدام على البلاتفورم ماركت سكوب 2 اللي ما عارفون. اول حاجه غادي نديزومي واحد شويه بحيث انني نخلي ونحطو على الشون فيزيويل بحيث انه يبان ليا لي شوندولي، يعني هاد الشموع اليابانيه يبانو ليا لي كلوتير ديال لي كور ديالو، ويبان ليا حتى هاد لي ميشانو. دونك دابا كيبان ليا صافا، غادي نزيد نزومي واحد شويه اي جو بونس سي تو. بارك عليا. غادي ناخد واحد لا لين هنايا وغادي نبدا نتراسي لي سيبور ريزيستونس ديالي. اول حاجه غادي نختار واحد لا كولور اللي كتميز ليا لي سيبور ريزيستونس جورنالي، حيتاش غادي يفيدوني في لي زينيتي اخرين انفيريور. ندير ليه دي 1 لا كولور بلان. اوكي دونك بالنسبه للتراساج ديال لي سيبور ريزيستونس، كما كتعرفوا ان هاد لي زون هادو راه لي زون فاش كيكونوا لي فوندور و لي زاشتور بزاف، و دونك كتكون واحد لا زون بسيكولوجيك، يعني لو بري كيمشي حتى لهاديك لا زون كيعاود يرجع، سينو يمكن يكاسيها، دونك كيبداو في على طوندونس اخرى. الطريقه الصحيحه هي انني خاصني نزومي مزيان بحيث يبان ليا لي كلوتير ديال لي شوندولي ويبانو ليا لي ميش، وخاصني على الاقل دو تخوا كلوتير في نفس النيفو، يعني هاد لي كلوتير غادي يتوشيو ليا هذاك لو سيبور ريزيستونس في نفس النيفو. دونك انا في هاد الحاله عندي واحد جوج ثلاثة أربعة، هادو يمكننا نعتبرهم خمسة ستة. في هاد الحالة أنا كنخدم على لي كور ديال لي شوندولي، يعني لا كلوتير ديالهم، ما كنخدمش على لي ميش كناخدهم في إلا غادي نتراسي هادوك لي سيبور لي ريزيستونس أوبليك، و كنجر هاد لا لين ديالي كنشوف إلا كانت شي بلاصة أخرى أحسن يعني فيها لي كلوتير بزاف كناخدها هي. مي في هاد الحالة أنا كيبان ليا هذا مزيان. غادي نكوبي لا لين غوج ديالي ديال الديلي هاد لا زون هادي، وغادي نبدا نشوف حسب عندي دو هنايا، عندي هادو لي مش هنايا راه محسوبين، الا ما كانش عندي واحد 4 يعني
نعاود نشوف هاد لازون هادي واش مزيانة أحسن من الأولى. عندي دو هنايا، تخوا كاتر سانك. اوكي نحسبهم، نخليو هادي. غادي ناخدو هاد لازون نشوفو هاد لازون. عندي دو توشيت هنايا على ميم نيفو كاتر، عندي سانك سانك غادي نشوفو. لا خلي هذا، مي غادي نشوفو هاد لازون واش كاينة شي زون أخرى أحسن منها. عندي تما دو تخوا كاتر نشوفو هاد لازون أخرى. عندي دو كلوتور، عندي كاتر، يعني من الأحسن ناخد هاد لازون هادي، نخليها نحافظ عليها. شو هاد لازون أخرى كتبان ليا مزيانة، حيتاش عندي دو هنايا مع هادو أخرين مع دو، يعني سيزون. ناخدو كوبي لا لين ديالنا اي فوالا. اوب اوب، شوفو هذا واش أفضل. خدينا هذا، غنحافظو على هذا، نحافظو عليه سنو. نجيو نشوفو هذا، عندنا هذا مزيان، هذا مزيان نخليه. دابا بالنسبة للفوق هنايا معلينا إلا ندزوميو، حيتاش أهم حاجة أننا إلا غادي نسكالبيو نديليميتيو هاد لازون هادي فاش كاين لو بخي دابا، يعني خاصنا ضروري نطراسيو الفوق ديالها. هوب عندنا دو، نشوفو. بالنسبة للناس اللي كيعرفو مزيان هادوك لي تيب ديال لي شوندولي، يعني غادي تكون الطريقة ديال الرسم سهلة بزاف. يعني انك كيبان لك لي شوندولي اللي كنسموهم شوندولي دو غوتورنومون، يعني ديال رونجور، وانطلاقا منهم يمكن لك تحدد واش هداك سيبور واحد لو سيبور اللي هو فيابل ولا لا. دابا ترسينا لازون ديالنا، راه سينو غادي نعاود نزيد واحد لا ريزيستونس هنايا الفوق. غادي نبازيو على هاد لي كلوتير هادو، عندنا تخوا، ناخدو هذا تخوا. سي بيان سي بيان. دابا غادي رسمنا هاد لي سيبور ريزيستونس اوريزونتو. دابا غادي نرسمو لي سيبور ريزيستونس اوبليك. نسيت هذا نرسمو حيتاش هنا كيبان لي واحد لا طوندونس اللي هي باينه اوسيير. دونك حنا في واحد لو كانال في لو ديلي، يعني واحد لو كانال اوسيير، واحد الكانال اوسيير هنايا. اوب لا، غادي ناخد لا لين وغادي نخلي بالنسبة لهاد لا شنو هادشي استسمح. كناخد لا لين ديالي نفس الطريقة بالنسبة لي اوبليك، يعني كنحافظ على 3 لي توشيت في نفس النيفو. غير هنا في هاد الحالة هادي كيمكنني بعض المرات نخدم بليميش حتى سي بور ريزون ريزيستونس دي ان. هوب عندي هنايا لازون، عندي واحد لازون الثانية، عندي هنا تكا الصافي، يعني
خدا واحد المنحى اخر، من بعد غادي كوريجي، غادي نكوبي هاد لا لين نحطو كيما هكا. دونك فوالا القنال سي ديالنا. لي بخي هنايا كساو هاد القنال هادي، جاو هاد السيبور هذا وعاودو دارو واحد البول باك على هاد القنال، مي هاد القنال كتبقى صحيحة، حيت شوفو لا رياكسيون ديال لي بخي عليها. يمكنني ناخد طراسي واحد لا لين اخر. Voilà, toujours bleu rouge, support résistance D1 bleu rouge باش داكشي يكون واضح مزيان. هنا كيبان لي واحد لا فورم كما كنسموه في الاناليز شارتيست، يعني في لي فيغور شارتيست واحد لو بيزو، هاد لو بيزو اسوندون. من بعد ان شاء الله غادي نشرح هاد لي فيغور شارتيست حتى هما. دابا سالينا لو تراساج ديال لي سيبور ريزيستونس اوريزونتو او اوبليك في لو ديلي. دونك غادي نمرو ل H4. لو H4 بنفس الطريقة، يعني أن ضروري لو بخي يتوشي واحد لا زون دو او موان دو فوا 4 فوا 5 فوا، باش ما كان لو نومبر كتير، باش ما كان هداك لو سيبور ولا هاديك لا ريزيستونس قوية. غادي نوضحو واحد لو شون. لو شون علاش غادي نخدمو غالبا هاد لا فارياسيون ولا لومبليتود ديال لي موفمون في لو داكس كيكون ماكسيموم واحد 200 بوان. يعني الا خدينا حنا هاد لي بخي هادو في هاد لا سيونس، هاد لا سيونس غادي يكون لو ماكسيموم النيفو اللي يمكن نوصلو ليه هو هاد النيفو هذا، والنيفو الماكسيموم ديالهم هو هذا، يعني نيفو مينيموم نيفو ماكسيموم. دونك غادي نتخصي في هاد لا زون باش نربحو شويه الوقت. مي هاد المرة غادي ندير H4، غادي نحط واحد لا كولور بريفيري، غادي نخدم بلو بلو كيبان ليا مزيان. اوب غادي نزومي مزيان. بالمناسبة إلا كان عندي واحد السيبور مثلا H4 قريب من واحد لو سيبور اللي كبر منه بحال جورنالي، كنحافظ على لو جورنالي، يعني ديال لينيتي سوبيريور. هو علاش كنحافظ. بلي هذا بان ليا هنا واحد H4 عندي هنايا وعندي هنايا، بان ليا واحد هنايا فهاد لا زون هادي. بان ليا واحد لو نيفو هو راه باين هنايا مزيان. ناخد واحد لو نيفو اخر لتحت. هاد لو نيفو هذا بان ليا مزيان حتى هو. غادي ناخد واحد لو نيفو اخر اللي هو هاد لا زون هادي مزيان. غادي ناخد واحد لو نيفو لاخر، و بان ليا بركة. كنشوف مزيان لا فارياسيون، يعني ضروري خاصني نرسم مزيان هاد لي سيبور، يعني ناخد عليهم الوقت الكافي باش انني نترسم مزيان، حيتاش هما باش غادي نخدم في لو سكالبين وغادي نخدم بهم حتى في لانتخادي و لو سوينغ تريتين.
يعني هذا هو الأساس. شنو عندنا هنايا؟ بالنسبة لهادو بارك علينا هاد لي سوبور ريزيستونس اوريزونتو. دابا غادي نبداو نرسمو لي زوبليك، يعني ضروري حتى هما. هذا خليه نديرو ليه سيبور ريزيستونس اش 4، يعني ضروري انني نعطيهم السمية ديالهم، وإلا إلا كنتي غادي تعقل عليهم مكانلاش. المهم تعقل عليهم من ناحية الكولور. شنو بان ليا هنايا؟ المهم بان ليا بلي في هاد الحالة هادي مكيحتاج يمكن نرسمو هذا، مي نخليو هداك حيتاش بان لي هنايا غادي نخدمو في لي 15 مينوت، ضروري غادي يكون واحد لا ريسيستونس اوبليك هنايا في لي 15 مينوت، دونك نخليوها ل 15 مينوت. غادي نباسو دابا لي 15 مينوت. لي 15 مينوت شنو عندنا في لي 15 مينوت؟ غادي ناخد تراسي سيبور ريزيستونس دو لي في لي 15 مينوت. غادي ندير لو روج سيبور ريزيستونس M15. سمحوا لي الا كنهضر مرة بالفرنسية، حيتاش هاد لي مو تكنيك هادو ضروري الواحد مزيان الواحد يتعلم بالفرنسية ولا لونجلي. غادي نبدا من تحت اب، نحطو اول واحد. بزاف ديال اللي ميش على هاد النيفو هذا، دونك واحد النيفو اللي هو مهم بسيكولوجيك. باليا حتى هاد لو نيفو حتى هو عندنا بزاف ديال لي اوتونومو، بزاف ديال ليزيتاسيون على هاد النيفو. في هاد الحالة إزيتا في هاد النيفو عاد جا كاصم هنايا. عندنا هادي عندنا غادي هاد النيفو حتى هو يمكنني نتراسي واحد هنايا، مي مادام اني كان حدا واحد لو سيبور اش 4 هنايا، كنخلي لا بريوريتي لاش 4. هنايا ما عندي لي نيفو ديال 15 مينوت، دونك غادي نزومي حيتاش حنا في 15 مينوت. هنا كاين واحد لا طوندونس اللي هي بيسيير. بالنسبة لاش 4 بالنسبة للجورنالي راه كاين واحد لا طوندونس اللي واضحة اوسيير. غادي ناخد هاد لي نيفو حيتاش هاد لي نيفو غادي يكونو مهمين في لي زوترينيتي، يعني السكالبين، حيتاش كان في السكالبين غادي نخدم على الاي مينوت، يعني غادي يكونو هاد لي نيفو واخا متقاربين بزاف الى انهم كيغياجي فيهم البخي. هنا بان لي واحد، مي غادي نخليه حتى نتراسي في 5 مينوت. غادي نعاود نهبط واحد شويه. و بالنسبه في لا سيونس، بالنسبه الا كنت في لا سيونس يعني كانت تريدي chaque fois غادي نميزاجوري لي سيبور لي ريزيستونس ديالي، يعني غادي ناجوتي دوطخ، غادي نإليميني دوطخ. بالي في 15 مينوت بارك عليا.
نشوفو مزيان. بالي مزيان واحد لا طوندونس اللي هي بيسيير وواحد لا فورم، يعني غادي نبدا واحد لا فورم اش غادي نسمو واحد لو بيزو ديسوندون. غادي ندير يمكن بلا ما ندير سيبو ريزيستونس، يعني هادشي من بعد غادي واضح بالنسبة لي أنا. غادي عندي لا رياكسيون ديال لي بخي فهاد لو نيفو فهاد لو نيفو، يعني هنا كاين عندنا واحد لانكيرسيون، يعني واحد لو ديباسمون ديال واحد لو فوسينيون، واحد لو فوسينيال ديال لي بخي، يعني غادي مانتوني هدا ونخليه. يعني عندي هنا واحد لا ريزيستونس ديال 15 مينوت، وعندي هنا لا ريزيستونس اش 4. يعني دابا اللي غادي يخدمو لانتراداي ولا لو سوينغ تريدين، يعني كينتظروا في 15 مينوت لا كاسور ديال سوا هاد لا ريزيستونس، الا تكاسات لا ريزيستونس يعني غادي ناخد اشا وغادي نشوف هاد لي نيفو هادو، و بريفيرابل نشوف لي نيفو اللي شويه كبار. الا تكاسات لا ريزيستونس لو سيبور ديال اش 4 غادي ندخل فونت ونشوف لي نيفو اخرين اللي لتحت. هادشي اللي بان لي هنا في 15 مينوت. غادي نمشي ل 5 مينوت اللي هي اخر انيتي في لو تراساج ديال لي سيبور ريزيستونس دو لي باش نخدم على لو سكالبين، والا الا كنت غادي نخدم لانتراداي راه 15 مينوت صافي. غادي نبدا، غادي ندير واحد لا كولور لي سيبور ريزيستونس ديال 5 مينوت. M5 وي، نخليه هاد لي لين هكايا يعني ديسكونتيني. غادي نبدا لا، بما ان كاين هذا ديال 15 مينوت هنايا نخلو ديال 15 مينوت، وغادي اجوتي واحد هنايا فهاد لازون بالضبط. كاين عندي دو هنايا دو توشيت، ها 4 ها 6، وعندي واحد لو دوجي هنايا اللي كتانديك لينا لو روتورنمون. ان شاء الله مازال في الفيديو من بعد غادي نشرحو هادوك لي فيغور شارتيست اللي كتبان لي وحده فيغور هنايا، لا فيغور باينه ديال لو روتورنمون اللي كنسميوها البينون ولا الدغاب ولا كما غادي تسموها. بينون بلونغلي، اما بالفرنسيه كنسميوها الفانيون. غادي نكوبي لا لين ديالي، غادي نهبط نشوف لا زون اللي فيها بزاف ديال لي رياكسيون على نفس النيفو بارابور لهاد لا زون راه كتبان لي مزيانه.
بالنسبة لهنايا بعد هاد لابيس اللي كتبان ليا مهمة في لو 5 مينوت، ولات عندنا واحد لا كونسوليداسيون هنايا اللي حتى هي واحد الشكل ديال لو فانيون بيسير ديال لو كونتينياسيون، يعني فانيون دو كونتينياسيون بيسير. فوالا هنايا راه عندي واحد لو كونسوليداسيون و لي بخيغيا جاو يعني كسرو هاديك لا زون و جاو دارو واحد لوطخ كونسوليداسيون هنايا لو فوندغودي. باش نزيد نتخاصي دوطخ لين يعني خاصني نديزومي، نزيد نديزومي مي بان ليا الفيديو طويل، دونك سي با لابيل نتوما فهمتو غادي تكونو فهمتو لا ميثود. هنايا بما اني عندي واحد لا كونسوليداسيون هنايا سو فورم ديال واحد لورانج ولا كيما كنسمو واحد المستطيل ولا واحد الريكتونغل، المهم تريدونج يعني لي بخي كيدريبليو ما بين دو سيبور، واحد لو سيبور واحد لا ريزيستونس رانج ونسميه رانج M5 و لورانج هنايا اون فوا غادي تكسر هاد لورانج راه لوبجيكتيف غادي يكون هاد لا زون، يعني لي بخي في 5 مينوت يعني عندهم واحد لا بروبابيليتي ديال 70% انهم يمشيو هاد لا زون لوفيرتور ديال لو مارشي. سينو الى عاود رجعو وكسروا هاد لا زون راه غادي يكون هاد الكانال اش 4 هي لوبجيكتيف ولا هاد لو سيبور هنا. اي فوالا سي تو. ان شاء الله من بعد غادي نبدا نشرح كل مره نحط واحد الفيديو اللي يكون شويه قصير حيتاش كيبان لي هذا طويل شويه. وما تنساوش تابوناو في لاشين وتشجعونا، وان شاء الله غادي يكون خير ان شاء الله.